كثر الحديث عن التي أهواها، كثر الحديث من التي أهواها، ما عمرها، ما سرها، ما اسمها، ما شكلها، شقراء أم سمراء، عيناك أحلى أنت أم عيناها، جل الذي أخشاه أن تتأثري فتماسكي وتهيئي وتحضري، فلغيرة النسوان فعل الخنجر، هي أجمل من كل جميلة، أحلى منك وأحلى مني، هي أرشق من كل رشيقة، هي أقرب من قلبي عني، هي أجمل من شعر كريم أو كاظم في أروع لحني. قالوا إنك تسهر معها، طبعا طبعا. قالوا إنك تسكن معها، طبعا طبعا. عيناها بيتي وسريري، ووسادة رأسي أضلعها، تمحو كل هموم حياتي، لو مس جبيني أصبعها. ضميني يا أحلى امرأة، لو صمتت قلبي يسمعها. بغداد، وهل خلق الله مثلك في الدنيا أجمعها؟